We are happy to meet Muhammad Khamis. Look at this advertisement. Very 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 nice يا محمد. Excellent محمد، الله يعطيك العافية. طبعا كثير كثير الإعلان حلو كثير. فكرتك انه انت تحط فيها لمبة وتضويها وانت مطبق اكثر من شغلة يعني في الإعلان، ممتاز. How did you do it؟ مين ساعدك؟ ولا حدا. لحالك؟ اه. انت اللي اشتريت الاغراض وانت اللي جهزت كل شيء وسويته؟ Miss ولاء تعالي احضرينا، هاي رح انزلها على الجروب. طالب محمد خميس صف خامس باء، عامل اعلان، عامل advertisement. لا لا ما راح اعمل stop، بدنا انزلها. عامل اعلان وحط لمبة في جوات الاعلان تبعه، الواجب اللي عليه. فهاي فكرة كثير كثير روعه. عن شو الاعلان؟ انه بتخيل حاله انه صاحب مطعم وبده ينزل اعلان عن مطعمه انه عنده discount وعنده هيك شغله. والله انك رائع جد، excellent excellent، ممتاز ممتاز. جميل جدا. Love it. بعدين طلع ترتيب. لا ما شاء الله عنه ممتاز. بس.